السلام عليكم. جبنا لكم اليوم الطاقم كيش كينغ رقم 1 في الهند للعناية بالشعر. هاد الطاقم كيكونوا فيه 4 ديال القطع رائع جدا للشعر، فيه شابان كيش كينغ وزيت كيش كينغ وماسك ديال الشعر وزائد démêleur او بلسم للشعر. هاد الطاقم راه رائع جدا للعناية بالشعر اللي كيطيح، الشعر اللي كيتقطع وكيتقرد، الصراحة راه رائع جدا. هذا راه كيتعتبر من رقم 1 في الهند. الطاقم فيه هاد الشامبون اللي كيجي على هاد الشكل، الصراحة فيه واحد الريحة اللي رائعة جدا ومزيان الشعر، يعني الشعر الا كان كيطيح لك. وفيه ايضا هاد الزيت ديال كيش كينغ الحجم الكبير، صراحة واعرة. في الاول كان جات غير هاد الزيت اللي جات بوحدها، دابا جات هي والطاقم ديالها المجموعة كامل من بعد ما لقات نجاح كبير. كتجي على هاد الشكل وكتجي معاها هاد المشيطة الصغيرة اللي تقدري تخرجي بها الزيت وديريهم يعني بدون ما تستعملي اليدين ديالك. وايضا كيجي هاد ال condition او هاد البلسم، هاد البلسم اللي رائع جدا كيخلي واحد الريحة رائعة في الشعر. وايضا الماسك ديال الشعر باش يمشي الطاقم متكامل باش حتى حاجة ما تخص فيه، وتولي تستعملي غير كيش كينغ، لانك غادي تلقي واحد العلاج للشعر ديالك اللي كيطيح او كيتقطع او الشعر ديالك مشوك. يعني الصراحة هاد المجموعة غتهنيك من بزاف ديال الزيوت، غتهنيك من السيرومات، غتهنيك من الزيوت ديال قبل الغسيل، كتهنيك من الزيت ديال ورا الغسيل. يعني هاد المجموعة رائعة جدا وكمية قليلة.